يعطيك له نفس هذا الزبون البرقاوي وهذه الجب وهذا الزيت الاماراتي وهذه الجلابيه المطرزه اكثر اقبال على الجلابيه المطرزه هذه مرسي طبعا انت عارف المواطنين ايام العيد دائما يحبوا اللبس العربية في انواع اليوم قلت السنة ما شاء الله تبارك الله اللبس قيتها نوعية مغربية نوعية برقوية طرابلسية صراحة لبس جميل وكان الاسعار صراحة اسعار معقولة جدا السنة افضل واجب وكان احنا مواطنين طبعا هذه لبسة مفضلة عندنا احنا كعيدة ومناسبة زي العربي هذا الليبي دائما يحبوه المواطنين كلهم وانا عندي افضل شيء كعز ديني كل لبسة برقوية كاطكي وكل سنة وطيبين وإن شاء الله يعود علينا عليك بالخير والعافية والصحة. بالنسبة لنا كصاحب محل توا في الزي العربي، الزي العربي السنة ما شاء الله يعني الإقبال أكثر من السنة اللي فاتت، وبالنسبة للأسعار متوفرة في مستوى الجميع كلهم 35 عند 110 في الجلاليب، في الزبونات من 300 من 290 عند 485، الزي الأطفال بسعر حتى هو متوفر، في من 45 عند 70. اللي يفرق فرق كبير هو فرق في القطعة الواحدة قريب 40 جنيه في كل قطعة مع السنة اللي فاتت والقبول السنة ما شاء الله يعني أحسن من السنة اللي فاتت الألوان متوفرات جميع الألوان جميع الألوان بجميع مقاسات من الأشكال بتاعتهم في التطريز في الزيل البرقاوي في الزيل الطرابلسي وفي عندنا الإماراتي وفي عندنا أخرى الزيل الشبابي نخرة هو خاش عينة جديد أخرى ضايب ألوانها بشكلة ما اختلفت أكثر قبال تول وقت على الزيل البرقاوي وعايز الاماراتي احنا زي العربي هذا سواء في عيد الاضحى او في الاعياد الاخرى المفروض يكون الزي الوحيد يعني المفروض هو اللي الاساس وهو وهذا هو زينا نحن انا نحكي يعني نفسي ما عنديش لبس صغير زي العربي هذا هو اللبس الخاص بتاعي والله كويس اسعار مرضيه كلن متعودين كل مناسبه سواء في عيد الفطر ولا في عيد الاضحى ان نجون نختاروا حاجه هيك سواء الصيف ولا في فصل الشتاء هذا ما تعودنا عليه من خلال موروثنا الشعبي واصالتنا خاصه هذا نحن نتميز به في مدينه المرج الثوب لبسه الزي العربي هذا الاصيل ملاحظتي العيد هذا باختلاف على العيد السابق الاسعار اقل من العيد السابق والله اللبس هذا هو التراث نتاعنا العربي هو التراث هذا هو جيت للوليد خذيت له كارت كامل هذا هو التراث نتاعنا وهذا اللبس اللي ماشيين عليه يعني بالنسبه للسنه هذه كويسات الاسعار معقولات ولا خير من السنه اللي فاتت حق يعني تشوف كاتو كامل 135 معقول يعني فهمت عليا